ما نوصلوا ما كناش غادي نوصلوا لهذا ما وصلنا له. لولا كذلك العمل الدؤوب اللي قاموا به الاخوان ديال المصالح خصوصا المركز الجهوي للاستثمار كذلك المندوبيات ديال السياحه ما كانش غادي نوصلوا لهذا المنتوج هذا ولا هذا العمل اللي غادي يقوموا. بغيت نعطيكم واحد النظره اوليه حول التموقع ديال هذه الجهه في اطار الاستراتيجيه والرؤيه ديال 2020 وكذلك نعطيكم يعني رؤيه يعني واحد النظره حول لان كنتكلموا على الرؤيه ديال 2020 خصنا نعرفوا شنو هي الرؤيه. هذه رؤيه اللي بغينا انه المغرب يولي من الوجهات العالميه الاولى العشرين الاولى في العالم. بغينا انه يولي وجهه من الوجهات العشرين الاولى في العالم. الان حنايا متوقعين تقريبا 31 ولا 31 ولكن هذاك الوقت بغينا انه نكونوا 20 فما قل يعني انه نكونوا من اولى الجهات العالميه فيما يخص السياحه. والمساله الثانيه وهو انه بغينا المغرب يولي وجهه مرجعيه في مجال السياحه المستدامه على مستوى الشرق على مستوى البحر الابيض المتوسط. معنى بدنا يعني بالاستدامه ما بغيناش نديروا السياحه اللي تكون على حساب مواردنا الطبيعيه وعلى حساب يعني مؤهلاتنا الطبيعيه وما يكونش عندها مردوديه يعني للساكنه المحليه وما يكونش عندها يعني كذلك هدف ديال تثمين ما نتوفر عليه من ثروات سواء ثروات طبيعيه او ثروات ثقافيه. لان هذا هو الاستدامه. الاستدامه هو اننا هذا الشيء اللي كاين ديال الثروات الطبيعيه راه ماشي ديالنا ديال الاجيال القادمه مسلفينها من عندهم خصنا نحاولوا عليها باش يمكن لنا نعطيوها لهم. هو الاستدامه. وكذلك انه خصو ما يكونش عنده واحد التاثير كبير جدا على البيئه البحريه. ما يمكنناش نجيو قدام البحر ونبداو نبنيو، ما يمكنناش نبنيو بكثافه، ما يمكنناش نستعملوا الموارد الطبيعيه بشكل يعني غير متجدد الى غير ذلك. وخصو كذلك انه يكون عنده واحد الوقع ايجابيه على الساكنه المحليه من ناحيه التشغيل ويكون عنده كذلك واحد الوقع على التراث والثقافه المحليه الماديه ولا الماديه اللي موجوده عند الساكن. اذا هذا هو التصور. رؤيه ما معنى الرؤيه وهو انه واحد يعني انه كلنا بقياده صاحب الجلاله قلنا فين بغينا نتموقعوا فين بغينا نكونوا في 2020. اشنا هما المسائل اللي غتبين لنا بان وصلنا لهذه الرؤيه. كاين عندنا واحد المؤشرات. شنو هما هاد المؤشرات؟ خصنا من لذاك الوقت نبنيو تقريبا واحد 200,000 سرير اضافي. عندنا تقريبا الان واحد 200,000 بغينا اذا ندوبلوها بغينا نضاعفوها على جوج لانه بلا طاقه ايوائيه ما يمكنلكش توصل انه تكون وجهه سياحيه مهمه جدا. اذا ضروري اننا نوصلوا الى تقريبا واحد 200,000 سرير. بغينا انه عدد السياح الوافدين على المغرب عندنا دابا تقريبا 10 مليون بغينا نوصلوا 20 مليون. يعني هذه راه ما تقولها غير الفم كما تنقولوا بالدارجه اذا راه فيها عمل دؤوب جدا اللي خص واحد يعمل عليه باش يمكن يوصل لها. وبغينا انه السياحه الداخليه اللي الان كانت واحد تقريبا واحد 28% بغينا نضاعفوا العدد ديال السفريات ديال السياح الداخليه للمغاربه. بغينا انه كل عمود الفقري ديال السياحه هو السياحه الداخليه لانه الدول اللي عندها نضج فيما يخص السياحه هي الدول اللي تكون فيها السياحه الداخليه تلعب دورا كبيرا جدا. فرنسا، اسبانيا، الولايات المتحده اليوم ثلاثه عمالقه ديال السياحه هذا هو الاساسي بالنسبه لهم فيما يخص السياحه. ونريد كذلك وهذا الشيء غادي يعطينا اولا اننا غادي الان السياحه كتشغل تقريبا واحد نص مليون ديال الناس 170,000 نص مليون. بغينا اننا نوصلوا انها تولي تشغل مليون ديال المغاربه من 2020. اذا نضاعفوا العدد ديال فرص الشغل اللي كتخلقها السياحه. والعائده ديال السياحه الان تقريبا واحد 60 مليار درهم هي اول مزود بالعمله الصعبه. تيزول بعدها العمال المغاربه في الخارج في الدرجه الثالثه الوسطى. بغينا ان نستمر في هذه الرياده فيما هو يعني جلب العمله الصعبه ولكن بتقريبا 140 مليار ديال الدرهم اذا بغينا نضاعفوها على تقريبا 1.3 باش على جوج بغينا انه تضاعف على جوج مرات فاصلة 3 باش توصل الى 140 مليار ديال الدرهم. هذا يتطلب منا كدوله وكذلك كقطاع خاص واحد الاستثمار اللي غادي يوصل تقريبا 150 مليار ديال الدرهم. اذا بغيتي توصل لهذا الشيء كله خصك واحد الاستثمار 150 مليار ديال الدرهم. اذا هذا هو اجمالا
الا قال لكم شي واحد شنو هي الرؤيه ديال 2020 هي هذه. بغينا انهم نوليو من العشرين الاولين، وبغينا نكونوا مرجعين في التنميه المستدامه، وبغينا ندوروا العدد ديال الاسره اللي عندنا، وبغينا ندوروا العدد ديال السياح اللي غيجيو عندنا، بغينا 3 المرات نضاعفوا العدد ديال المغاربه اللي كيجيو عندنا، وبغينا انه نضاعفوا العدد ديال مناصب الشغل. هذه مزيان، هذا الطموح، هذا الطموح اللي القائد ديالو هو صاحب الجلاله، وهذه مزيانه لانه فاش يكون صاحب الجلاله وراء واحد الرؤيه تيكون واحد الانسجام التابعه ديال الجميع وراء ذلك، ولكن خصنا العمل باش يمكن لنا اننا نوصلوا. اذا هذا العمل شنو هو؟ هو اللي كنقوموا به الان. انه الان كنوضعوا خارطه ديال الطريق في كل جهه باش كلنا كنعرفوا فين غادي نمشيو، وداك الوقت غادي يبدا العمل على جلب المستثمرين، على شنو هو اللي غادي يدير القطاع العام، شنو هو اللي غادي يدير القطاع الخاص الى غير ذلك. ولكن الرؤيه راه كذلك مشات في واحد الاطار، مشات في واحد الاطار ما يسمى باعداد التراب الوطني. يعني اشنا هو؟ كيفاش كانت السياحه ديالنا من قبل؟ كانت السياحه ديالنا مركزه حول مراكش بدرجه كبيره، واكادير بدرجه ثانيه، والمدن الاخرى بدرجه يعني تقل. الا مشينا من الدار البيضاء لفاس طنجه الى اخره. اذا جوج وجهات، وحده قويه وحده متوسطه، والاخرى يعني وجهات صغيره جدا.